عجبك هذا المكان؟ طبعا هذا المطعم ارقى مطعم موجود هنا، زين، وما يطبوا له بس الراقين. ما ادري ايش عجب طببونا. لو تقعدني على الرصيف وانت وياي هم راضية. شنو على الرصيف؟ مقرنه صحنه؟ انت حكيك مثل النوم يا حامض، واحد من يشوفه يشتهي، بس من ياكله يظل يتعصر. اقول محمد، يمتى تجي تخطبني؟ ليش؟ اعوذ بالله، بدر من عندي شيء مو زين؟ هاي شنو محمد؟ مو قلت راس الشهر اجي اخطبك؟ اي مو جيت راس الشهر لقيته جاي زين. إيه لا إيه، جيت راس الشهر صادف الاربعينيه مال عمتي الله يرحمها. الله يرحمها، وراس الشهر اللي وراه؟ سبعينيه مال عمتي الله يرحمها. وين اكو سبعينيه؟ انا قلت سبعينيه، انا قلت سبعينيه. لا مو شنو، انا دخت لان جمالك يدوخ ما يدوخ. اقول محمد، احسك تريد تطفر. اذا مو اليوم باكر. لا وين اطفر، وين اطفر؟ وحتى لو ردت اطفر، يا ترى جمال عيونك راح يخليني اطفر؟ الله محمد، الحمد لله يا ربي، كنت طول عمري انتظر فارس الاحلام واخيرا لقيتك. ساعة السوداء. شنو؟ مرت علي وما شفتك بيها. معقولة لهالدرجة تحبني؟ طبعا طبعا، درجة حبي الك دخلتني هندسة قسم تاريخ. الله الله، لو تعرفين شنو احس من اشوفك. شنو تحس؟ التهاب اللوزتين. لا محمد، هسه خلينا نحكي جد، شو وقت تجي تشوف بابا؟ ليش عارضين البيع؟ ليش اشوفه؟ اي غير على مو تخطبني منه. شوفي يا بنت الناس، موسيقى يا ولد. شوفي يا بنت الناس، انا اذا اجي اطلبك من ابوك اكيد راح يرفضني، لان انتم عندكم فلوس وانا انسان فقير فقير، والدليل على هذا جبتك لهذا المطعم الراقي، بس ما عندي فلوس حتى اطلب لك اكل. تفضلوا، عن ايش تطلبوا؟ اطلبوا محمد على حسابي. على حسابك؟ اخوي صاجات، ها، وجيب لنا بيتزا لحم وبيتزا دجاج، ها، وجيب لنا شاورته، شاورت من، لا شاورما، شاورما، ولفتين فاهيته، فهاوتك هاي، لفتين زين، وكثر زلايط. وبابا؟ وبابا غنوج، جيب لنا صحن ما احبه. مو بابا غنوج، قصدي بابا يمتى تيجي تشوفه؟ مو اقول لك انا فقير. محمد، البنية من تختار شخص ما تختار على مود فلوسه. ها، على مود خشمه، هذا خشمه كبير انا وياك بي. لا محمد، تختار شخصيته، لطيبته، تدور الرجال اللي يحبها ويصونها ويكون لها سنة، تبحث عن الإنسان اللي يحسسها بالأمان، اللي يخاف عليها وما يجرحها. أنت بيك هاي الصفات؟ وأنا فلوس ما عندي، تدري مني هاي الصفات؟ لا محمد، هاي الصفات ما تجي بالفلوس، هاي الصفات يكتسبها الشخص من تربية أهله ومن دروس الحياة. بيتنا تندله، ويمتى ما صارت عندك هاي الصفات أنا وأهلي بانتظارك. okay، وأنا بانتظار الغداء. بس لا تنسين تحاسبين بعد أخوك.